السلام عليكم. ان شاء الله في هاد الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 14 في الثيرموديناميك شيمي اس ام سي اس 4. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قالك لو دو مير contient 35 grammes de chlorure de sodium par litre et d'autres espèces minoritaires en solution qu'on ne considère pas ici. On donne les masses molaires, les chaleurs latentes molaires de fusion et de vaporisation de l'eau pure valent respectivement quelle est la température d'ébullition de l'eau de mer sans en bas. قالك الماء ديال البحر كيحتوي على 35 غرام ديال NaCl اللي هي الملحه، وكاين واحد دوطخ اسبيس مينوريتير اللي كيكونوا صغار بزاف في لا سوليسيون ما اعتبرناهمش هنا. عطاونا لا ماس مولير ديال الكلور وديال الصوديوم، عطاونا لي شارج لاطونش مولير ديال الفوزيون ديال الفابوريزاسيون. السؤال الاول قالك شنو هي درجه الحراره ملي كيبدا الماء ديال البحر كيتبخر لينا. كمعطيات السوليديتي هو الجسم المذاب اللي هو NaCl، لا ماس ديالها عطاونا هنا كتساوي 35 غرام، ولا ماس مولير ديال NaCl اللي هي 58.5 غرام بار مول. عطاونا لا شالور لاطون ديال الفوزيون، عطاونا لا شالور لاطون ديال الفابوريزاسيون. والسؤال الاول خاصنا نحسبوا لا تمبيراتور من كيبدا الماء ديال البحر كيتبخر لينا. كنعرف واحد غولاسيون كتقول لك دي دو تي كتساوي ار تي étoile carrée sur la chaleur latente de vaporisation fois la masse molaire des solvants fois la molalité. هاد MP هي المولاليتي. المولاليتي كتساوي نوع ديال السوليتي sur la masse des solvants كتكون بالمول بار كيلوغرام. قلنا هنا كتساوي لنا تي ايبيليسيون موان تي ايطوال ايبيليسيون. دونك خاصكم تعرفوا هاد دي دو تي كيفاش درناها، كيفاش هنا تي ايبيليسيون موان تي ايطوال ايبيليسيون. مثلا عندنا هنا واحد دياغرام، هنا عندنا الاليفاسيون الرفع ديال درجه الحراره، وإلا رجعنا للور كاين ابيسمون اي خفض من درجه الحراره. دونك دي دو تي الا كان عندنا الفابوريزاسيون كيساوي تي ايبيليسيون موان تي ايبيليسيون ايطوال، التبخر كيساوي 100 دوغري سيلسيوس. الماء من كيبدا كيتبخر لينا كيتبخر عند درجه الحراره 100 دوغري سيلسيوس. ودي دو تي الا بغينا نخرجوها في فوزيون اشنو كتساوي هي هاد تي ايطوال ديال الفوزيون ناقص هاد تي ديال الفوزيون، وهاد تي ايطوال ديال الفوزيون كتساوي 0 دوغري سيلسيوس منين الماء كيبدا كيتجمد لينا. دونك في السؤال الاول طالبين مني نجبد ليهم درجه الحراره ملي كيبدا الماء كيتبخر. دونك هذيك ديت تي شنو كتساوي هي تي ايبيليسيون موان تي ايبيليسيون ايطوال، وهاد تي ايبيليسيون ايطوال كتساوي 100 دوغري سيلسيوس. دونك نكملوا. هذه اللي درتها بين معقوفتين راه كونستانت ايبيليوسكوبيك اللي كتساوي ار تي كاري ايطوال سيغ لا شارج لاطون دو فابوريزاسيون فوا لا ماس مولير ديال السولفون. وهاد تي ايطوال الا كان عندنا الفابور كنعطيوها 100 دوغري سيلسيوس، الا كان عندنا الفوزيون كنعطيوها 0 دوغري سيلسيوس. هاد ار كونستانت كتساوي 8.314 مضروبة في 100 زائد 273 باش نحولوها لكلفين او كاري سيغ لا شالور لاطون دو فابوريزاسيون عطاونا كتساوي 40.6 حولنا لجول كنضرب 10 أس 3 مضروبة في 18 اللي هي لا ماس مولير ديال السولفون اللي هو H2O هو الماء، كنحولوها كيلوغرام كنضربو في 10 أس ناقص 3. دونك هنا غير باش نوضح لكم علاش هاد الكونستانت ايبيليوسكوبيك كتكون بهاد الوحدة الكلفين ولا دوغري سيلسيوس كيلوغرام هنايا فمول موان زان، حيت لا مولاليتي كتكون بالمول بار كيلوغرام. دونك باش الكيلوغرام يتختزل مع الكيلوغرام المول كيمشي مع المول وكيبقى لينا هاد دي دو تي اللي هي لا تمبيراتور يا اما بالدوغري سيلسيوس يا اما بالكلفين. المهم الى حسبتو غتلقاو هاد لا كونستانت ايبيليوسكوبيك كتساوي 0.5122 كلفين فوا كيلوغرام فوا مول موان زان. بقات لينا هاد المولاليتي. المولاليتي كتساوي نومبر دو مول ديال السوليتي سيغ لا ماس ديال السولفون، ولا ماس ديال السولفون كتكون بالكيلوغرام. لو نومبر دو مول ديال السوليتي كيساوي لا ماس سيغ لا ماس مولير. لا ماس ديال السوليتي اللي هي NaCl لا ماس ديالها 35 غرام على لا ماس مولير ديالها هي 35.5 زائد 23 كتعطيكم 58.5 غرام بار مول. الى حسبتو غتلقاوها كتساوي هاد نومبر دو مول ديال السوليتي 0.59829 مول. اما لا ماس ديال السولفون كتساوي 1 كيلوغرام، لان 1 لتر كيساوي 1 كيلوغرام، يعني لا مولاليتي كتساوي 0.59829 مول بار كيلوغرام. دي دو تي قلنا كتساوي هاد لا كونستانت ايبيليوسكوبيك فوا لا مولاليتي. هادشي اللي قلنا في الاول كتساوي تي ايبيليسيون موان تي ايبيليسيون هادي ايطوال، وهاد تي ايبيليسيون ايطوال كتساوي 100 دوغري سيلسيوس منين كيبدا الماء كيتبخر لينا. ولا درنا المولاليتي مضروبه في هاد لا كونستانت ايبيليوسكوبيك يعني
0.59829 مضروبة في 0.5122 غتلقاوها كتساوي 0.306 بالكلفين. ولاحظتوا مع دي تي دائما كتكون بوزيتيف. دونك غنخرجوا هاد لا تمبيراتور تي ايبيليسيون منين كيبدا الماء ديال البحر كيتبخر لينا كتساوي لينا 0.306 زائد تي ايبيليسيون ايطوال كتساوي 0.306 زائد 373. هاد 100 دوغري سلسيوس حولنا لكلفين زدنا 273 غتلقاو تي ايبيليسيون كتساوي 373.306 كلفين. يعني هاد لا تمبيراتور هي منين الماء ديال البحر كيبدا كيتبخر لينا. السؤال الثاني قال لك لا تمبيراتور دو فورماسيون دو لا غلاس دون لو دو مير 101 بار. قال لك شنو هي درجه الحراره ملي كيتجمد لينا هاد الماء ديال البحر. دونك نفس الغولاسيون غير في السؤال الاول كان عندنا الايبيليسيون خدمنا بلا شالور لاطون دو فابوريزاسيون، دابا غنخدمو بلا شالور لاطون دو فوزيون وكذلك لا تمبيراتور ديال الفوزيون. دونك دي دو تي كتساوي ار فوا T de fusion étoile au carré sur la chaleur latente de fusion fois la masse molaire de solvant fois la molalité. وهذه اللي بين معقوفتين راه هي KF كنسميوها constante cryoscopie fois la molalité. إلا جينا الدياغرام ديالنا إلا مشينا للفوزيون يعني الابيسمون إلا بغا دي دو تي شنو كتساوي هي T de fusion étoile ناقص T de fusion. هاد KF كتساوي هاد ار اللي هي كونستانت كتساوي 8.314 مضروبه في هاد تي ديال الفوزيون ايطوال او كاري منين كيبدا الماء كيتجمد لينا 0 دوغري سلسيوس كنحولوها لكلفين كنزيدو 273 او كاري سيغ لا شالور لاطون دو فوزيون اللي هي 6.01 ضربنا في 10 باش حولناها لجول كنضربوها في لا ماس مولير دو سولفون اللي هو H2O. لا ماس مولير ديالو هي 18 كنضرب في 10 ناقص 3 باش نحولوها لكيلوغرام. دونك الا حسبتو غتلقاو هاد كاف كتساوي 1.8558 كلفين فوا كيلوغرام فوا مول موان 1. ديجا حسبنا لا مولاريتي في السؤال الاول لقيناها كتساوي 0.59829 يعني دي دو تي كتساوي كاف فوا لا مولاريتي كاف هي اللي حسبنا دابا كتساوي 1.8558 مضروبه في لا مولاريتي حسبنا السؤال الاول كتساوي 0.59829 كتساوي 1.11 كلفين. دي دو تي قلنا كتساوي تي ديال الفوزيون ايطوال موان تي ديال الفوزيون. ديما تي ايطوال كيكونوا كوني ديال الفوزيون كتعطيها 0 دوغري سلسيوس وديال الفابوريزاسيون كتعطيها 100 دوغري سلسيوس. يعني نبغي نجبد من هنا هاد تي دو اف كتساوي هي تي ديال الفوزيون ايطوال موان دي دو تي كتساوي 273. علاش تي ديال الفوزيون ايطوال كتساوي 0 دوغري سلسيوس حولنا لكيفين كنزيدو 273 ناقص دي دو تي اللي هي 1.11 دونك كتعطيكم هي 271.89 كلفين. السؤال الثالث والاخير قال لك سون كير بريسيون لو دو مير ايتيل اون اكيليبر افيك لا فابور دو ا 100 دوغري سلسيوس. دونك شنو هي لا بريسيون اللي كيكون هاد الماء ديال البحر اون اكيليبر مع هاد لا فابور درجه الحراره ديال 100 دوغري سلسيوس. يعني لا بريسيون كتساوي لا بريسيون في ليطا ستاندار بليس واحد بي وهاد بي راه هي لا بريسيون كتساوي ار تي سيغ لو فوليم ديال السولفون وهذا راه فوليم مولير يعني لو فوليم مقسوم على نوغ دو مول فوا الفراكسيون مولير دي سوليتي. الفراكسيون مولير دي سوليتي كتساوي نوغ دو مول دي سوليتي سيغ لو نوغ دو مول توتال يعني نوغ دو مول دي سولفون بلس نوغ دو مول دي سوليتي. ودائما لو نوغ دو مول دي سولفون كيكون سوبيريور لو نوغ دو مول دي سوليتي. يعني هاد لو نوغ دو مول دي سوليتي ان بي كيكون نيغليجابل امام هاد ان ا يعني اكس بي كيساوي ان بي سيغ ان ا. وكيف ذكرت لكم في الاول هاد في ا راه فوليم مولير يعني لو فوليم سيغ لو نوغ دو مول باش هاد المول ديال الفي ا يمشي لينا مع المول ديال ان ا ويبقى لينا لو فوليم ديال السولفون. الفوليم ديال السولفون قلنا كيساوي 1 لتر كيساوي 1 كيلوغرام وهاد ان بي على 1 كيلوغرام راه هي المولاليتي. يعني هاد بي هي لا بريسيون كتساوي ار تي فوا لا مولاليتي ار كونستانت كتساوي 8.314 تي كتساوي 100 دوغري سلسيوس حولنا لكلفين زدنا 273 هي 373 مضروبه في المولاليتي لقيناها في السؤال الاول كتساوي 0.59829 اللي حسبتوها غتلقاو هاد بي كتساوي 1855.37 باسكال. دونك لا بريسيون كتساوي لا بريسيون في ليطا ستاندار يعني كتساوي 1.013 في 10 باسكال زائد هاد لا بريسيون اللي لقينا دابا كتساوي 1855.37 دونك الا حسبتو غتلقاوها كتساوي 103,155 باسكال.